كيف متواضع؟ صدمتني برأيك، معقول الفوز بالخماسية وعم تقول لي متواضع؟ برشلونة ينتصر ويؤكد تفوقه ويؤمن صدارته على الريال. برشلونة يرد بكل قوة على هدف ريال بيتيس. برشلونة أظهر شخصية قوية لم نعتاد عليها هذا الموسم، وكان فعال جدا أمام المرمى، وهذا رأيي. اليوم البرسا كان فعال جدا أمام المرمى واستغل فرصه أحسن استغلال وسجل الأهداف. وبصراحة لو بدنا نتكلم عن الأداء، اليوم الأداء كان متواضع ولكن مقبول. كيف متواضع؟ صدمتني برأيك، معقول الفوز بالخماسية وعم تقول لي متواضع؟ طب ليكون قصدك على المستوى اللي قدمه الفريق آخر ربع ساعة من المباراة، ممكن نحط هالمستوى السيء آخر ربع ساعة من المباراة بعين الاعتبار، بس باقي اللاعبين شعروا أنهم حسموا اللعبة بشكل مبكر، لذلك بدأ يقل عطائهم وهذا الشيء طبيعي. بالإضافة على أنه فليك اليوم عمل تعديلات على التشكيل وريح لاعبين مهمين، بس اللي بيقصده اليوم أنه برشلونة ما كان عنده فرص ولا محاولات خطيرة، لأنه محاولاته أصلا تم ترجمتها لأهداف. يعني باختصار المشجع البرشلوني بيبحث عن المتعة باللعب أكثر ما يدور على المكسب فقط. هو عن جد ريح رافينيا وليفاندوفسكي لأنه شعر بإحساس الانتصار، خاصة بعد التفوق بالخمسة الشوط الأول. رافينيا القائد وليفاندوفسكي رغم سوء مستوياته إلا أنه خبراتهم تعمل فارق، بس ما كان لهم داعي يلعبوا مباراة اليوم، وكان قرار فليك صحيح وصائب 100%، وعمل اللي لازم ينعمل، إعطاء الفرصة للشباب ليكسبوا الثقة ويقدموا أفضل ما عندهم بدون ضغوطات. شو أكثر شيء عجبك اليوم؟ ظهور وجه برشلونة غضباني لما يتساهل مع خصمه، وظهور رد فعل قوي وعنيف ليرد تأخره بهدف إلى 5 أهداف كانت قاضية دفعت جمهور ريال بيتيس لمغادرة المدرجات والعودة محبطين. شو برأيك بالنسبة لفيران توريس؟ يا رجل هلكني، مرة فوق فوق ومرة تحت تحت، لاعب مزاجي بامتياز، بس اليوم بصراحة كان قماص. مبروك عشاق البارسا، وشكله رح يستمر السباق بكل جولة بين الغريمين. لا تنسى اشتراكك بالقناة مهم، وحط لايك قبل ما تمشي، وبتمنى تشارك الفيديو لرفقاتك. بيكبر فيكم وشكرا.